بسم الله الرحمن الرحيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وعليه أنيب. إزاي نقدر نعمل ستيل داخل الحائط بدون أي بروز؟ يعني ستيل كده مدفونة على الحائط بدون ما نفحر الحائط. إزاي الكلام ده هو ينفع؟ إن شاء الله ينفع. تابع معانا الفيديو للنهاية لو حضرتك عايز تنفذ الشغل أو تاخد فكرة عنه، لأن طبعا جميع الخطوات والمراحل بتكمل بعض. ولو ما اشتركتش في القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل إعجاب علشان خاطر يوصلك كل جديد. زي ما احنا شايفين الحائط اللي موجود معانا لسه ما اتعملش فيه أي حاجة خالص، لسه على المحارة. بنبدأ التراب اللي موجود والرمل، نبدأ ننفض التراب اللي موجود على الحائط، بنجهز الشغل الأول. وبعد كده هنجيب سيلر مائي، وهتكون نسبة التخفيف 25 أو 30%، يعني الربع كده مياه. هنبدأ ندهن الحائط اللي موجود معانا. بعض الإخوة بيسألوا إحنا ما عندناش سيلر مائي موجود في المنطقة اللي إحنا فيها أو في البلد اللي إحنا فيها، هنشتغل إزاي؟ هتجيب بلاستيك مطفي، دهان مائي مطفي تخفه وتشتغل بيه أول وش، أميلشن، فينايل. المهم إن ده دهان مطفي أول وش وتدهن بيه أول وش. بعد كده هناخد التعليم أو العلام بتاعنا. العلام بتاعنا هيكون داخل الفيديو 20 سنتيمتر، تمام، ما بين كل ستيل وستيل 20 سنتيمتر. بعد كده جنب ال20 سنتيمتر هنبدأ نشد 1 سنتيمتر. ليه؟ لأن الستيل نفسه مقاسه أو العرض بتاعه 2 سنتيمتر عشان يبقى مظبوط معانا تمام 100 100، يبقى سنتي يمين وسنتي شمال. طبعا احنا بناخد من يمة السنتي ده من يمة اليمين فقط، يعني بناخد علم واحد. وبنبدأ نجيب ميزان المياه وبنوزن بالظبط ونشد خط، عشان خاطر لما نحط الستيل بعد كده هيبقى على الخط جنب الخط ان شاء الله، ويطلع مظبوط تمام 100 100. طيب اللي معايا ده كده مقص وده الستيل. عايزين بقى نركز مع بعض في الخطوات اللي جايه دي. بنبدا ناخد مقاس الستيل. طبعا انا معايا الشريحه اللي في المنتصف 40 سنتي متر، وبتبدا تقل بعد كده، يعني شريحه 40 سنتي، شريحتين 35، شريحتين 30، شريحتين 25، على هذا الاساس. اهم حاجه لما نيجي نقطع الستيل يكون مقص حلو. ما تجيبش مقص يتعبك وانت بتقطع، عشان خاطر الحرف ده يتقطع كويس ويبقى مظبوط معاك. تجيب مقص كويس وتقص. واللي احسن كمان من المقص لو هتعمل تقاطعات وحاجات من دي، تجيب ايه؟ هتبدأ تجيب صاروخ وتقطع، او مقص. يبقى انت معاك مقص او صاروخ زي ما تحب. كده زي ما احنا شايفين دي كده الانبوبة، وده مسدس سيليكون عظم. ده كده يا جماعة انبوبة سيليكون عظم، ده المسدس بتاعه وده تركيبه زي ما احنا كده بنركب كده بالظبط. وهنبدأ ان احنا نشتغل بيه. ده اللي هيطلع معانا الخامة، السيليكون العظم ده اللي هنلزق بيه الحائط، دي المادة اللازقة اللي هتلزق بيه الستيل. بعد كده هنيجي على كل ستيل، على كل ستيل احنا قطعناه بره. يعني اللي معايا العود اللي معايا ده كده انا قطعته مقاسه 40 سنتي، ده اللي في المنتصف. بعد كده لو احنا لاحظنا يمين وشمال هيبدأ يقل معانا. 35 عودين، بعد كده 30 عودين اللي بعد منهم، بعد كده لغاية ما ينتهي معانا. وبعد كده هنبدأ نجيب تيب، والتيب اللي معايا ده مقاس 5 سنتيمتر، وهنبدأ نحط التيل نفسه او التيب نفسه عشان خاطر يمسك اكتر. كده تمام. ولما بنيجي نفرد السيليكون العظم بنفرد في المنتصف ونبدأ نلزق كويس. هيبقى فيه يمين وشمال حاجات كده بسيطة طالعة ظاهرة من السيليكون، هنبدأ ان احنا نشيلها بقطعة من القماش. المهم ان انت برضو حاول الشغل معاك يبقى مظبوط زي ما انا كده شغال كده بالظبط. تبدأ برضو تحط التيب كويس. طبعا انا شديت بالعرض التيب، وبعد كده كمان شديت واحدة بالطول بعد ما خلصت. وتسيبه بقى لما ينشف حلو، وبعد كده تبدأ تشيل التيب. العود اللي معايا ده بالمناسبة يا جماعة طوله 2 متر و20 سنتي، اللي انا قطعت منه 2 متر و20 سنتي. والعرض بتاعه 2 سنتيمتر، في اعرض من كده كمان. يعني هو في اعرض من كده. لو قلنا السعر ده انا جايبه ب 30 جنيه، يعني حوالي 2 دولار. طبعا ممكن تختلف من مكان لمكان، ممكن تزيد 5 جنيه مثلا، على حسب يعني. الاعرض شويه هتزيد شويه في السعر، يعني مثلا ممكن تبقى 40 جنيه، او ممكن توصل ل 50 جنيه لو اعرض. يبقى انت معاك 2 دولار الى 3 دولار، ده كده سعره 30 الى 50 جنيه على حسب بقى المكان وعلى حسب عرض الستيل.
هنجيب معجون حوائط عادي خالص من اللي حضرتك بتشتغل بيها. ده معجون حوائط، معجون جاهز، معجون بلاستيك، معجون لوندوي. ونبدأ نشتغل بيه ونسحب معجون. زي ما احنا شايفين انا بسحب معجون، وباجي على حوالين الستيل نفسه وببدأ اسحب معجون عادي. طبعا انا اديت طبقة خفيفة. لو حضرتك مش يعني الشغل مش هيبقى جرد بالنسبة لك، او الشغل جرد، يعني حسيت ان الشغل جرد مفيش تربية كده زي ما انا شغال، ممكن تسحب حوالين الستيل سكينتين طول عادي. يعني اشتغل طول عادي خالص طبيعتي، وبعد كده بعد مثلا ساعتين لما ينشف او 3 ساعات اقوم جاي ساحب حوالين الستيل كمان سكينه طول الستيل فقط. كده ان شاء الله تمام زي الفل. بعد كده ببدا ادي وش تاني معجون، وش تاني، وبعد كده ابدا ادي وش تالت لغايه ما الشغل يظبط معايا. طبعا ما بين كل وش والتاني احنا بنسيبه لما بينشف فتره الجفاف، هنقول حوالي مثلا 4 ساعات او 3 ساعات على حسب طبيعه الجو اللي موجود حواليك. ولو في اي حاجه متربى عليها حوالين الستيل جامد ده ممكن تقعد حوالي 5 ساعات، يعني على حسب ما تشوف الشغل نشف بتبدا تشتغل. كده تمام. ونبدا نسحب كمان وش تالت معجون زي ما احنا شايفين. طبعا اول سكينه صد رد. المهم ان انت تظبط شغلك ما يكونش فيه مسام متفتحه، شغل مظبوط. بعد كده خلاص الشغل يطلع معاك زي الفل. هنجيب صنفره رقم 180. اهم حاجه تصنفر كويس، تحت عادي براحتك. لما نيجي نطلع على الستيل او حوالين الستيل خليك حريص عشان ما تجرحش الستيل. يعني جنب الستيل كده صنفر بحساب. صنفر وظبط شغلك، الشغل يطلع معاك مظبوط. لو اي حاجه عايزه برضو تتلقط معجون مفيش اي مشاكل خالص، تتفقد معجون. بعد كده ما بنخلص صنفره بنبدا نجيب قطعه من القماش ونبدا ننفض من التراب اللي موجود. كده الشغل ان شاء الله بقى الستيل داخل الحائط. بالمناسبة احنا ممكن نعمل الشغل ده على اي اشكال واي مقاسات حضرتك عايزها. بمعنى ان ممكن مثلا توسع، يعني لو جدار عندي كامل، انا معايا ده عينة مثلا فانا خدت مقاس 20 سنتيمتر، انت معاك جدار كامل يبقى انت تاخد مقاس 25 او 30 سنتيمتر عشان يبان معاك. انا خدت بدأت معايا من المنتصف، العود اللي في المنتصف انا قطعته 40 سنتيمتر. لا عشان يبقى جدار كامل احنا ممكن نقطعه مثلا 60 سنتيمتر او 70 سنتي، ونبدأ نقلل بعد كده لغاية ما نخلص الجنب اللي معانا. كده تمام. الدهان اللي معايا ده دلوقتي حاليا ده دهان رصاصي ابيض واخد اسود كتير. هو باين في الصورة ان هو اسود ولكن هو هيفتح بعد ما ينشف. دهان مطفي. بنبدأ ندهنه وشين لغاية ما نتأكد انه بدأ ينشف ان شاء الله معاك. تمام. عايزين بقى نركز في الحاجات اللي جايه دي باذن الله. ده برضو معايا بلاستيك باقي معايا في كده في الشغل، فاحنا جبناه نشتغل بيه. ده بني ابيض برضو مضاف اليه بني لغايه ما جاب معانا الدرجه دي. وهنبدا كده نعصرها كويس ونبدا بايدينا نعمل تطبيع على الحائط. نقشه كده ان شاء الله هتبقى كويسه على الحائط. ممكن بقى نستخدمها في اي شغل تاني، يعني مش شرط كمان الديكور ده. زي ما احنا شايفين ايد بترمي على الحائط زي السلة كده، والايد التانية بتبدأ تشيل القماش قبل ما تقع على الارض. كده تمام زي الفل. الفكرة بإذن الله سهلة وبسيطة نقدر ننفذها. ودي كلها بلاستيكات كمان باقي عندي. طبعا هي نقشة ما شاء الله جميلة. زي ما احنا قلنا ممكن نغير الالوان زي ما احنا عايزين. بعد ما نفرد كده اول لون هنبدأ نجيب لون تاني برضو مطفي. بنخفه نسبة التخفيف تكون كويسة، يعني احنا ممكن هنا التخفيف يوصل لنسبة 50% مية. بعد كده هنبدأ ان احنا نطبع بلون تاني رصاصي افتح من الاول، يعني الاولاني رصاصي غامق ده رصاصي فاتح درجة فاتحة. وهنبدأ برضو نطبع كمان وش على الحائط عشان يبقى فيه تجانس وترابط ما بين الطبعة نفسها. طبعا احنا لما بعد كده هنبدأ نشيل اللزاق اللي موجود على الستيل هيبدأ يبان معانا. طيب ممكن بقى حضرتك تسألني وتقول لي الحائط اللي موجود عندي متأسس معجون اعمل ايه؟ افرد الستيل بتاعك عادي خالص عليه، وبعد كده اسحب حواليه معجون وتأكد انه بقى متساوي بالحائط. صنفر وشطب الحائط بتاعك زي ما حضرتك عايز. يعني ان شاء الله كل حاجة بسيطة وسهلة. نبدأ بقى نشيل الستيل. هنشيل اللزاق اللي على الستيل طبقة الحماية اللي موجودة عليه
عشان خاطر يبان معانا بقى ويبدأ يتوضح اكتر. زي ما احنا شايفين كده مفيهوش اي بروز بقى داخل الحائط، ما شاء الله ممتاز جدا جدا. لو اي حد حط ايده عليه مفيش اي بروز، عشان برضو لانه هو جديد وحامي عشان ما يعورش اي حد يحط ايده عليه. ما شاء الله ممتاز جدا جدا زي ما احنا شايفين. لو عجبكم الفيديو ده احنا ممكن نعمل لكم فيديو باذن الله بعد كده تقاطعات، عشان خاطر لو حابين نعمل تقاطعات وشغل زي كده. نشوفكم باذن الله في الفيديو ده على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.